السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الطلبة الأعزاء الكرام، مرحبا بكم في فصل جامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. نحن حاضرون لإلقاء الدرس من كتابنا ديوان الحماسة، فأنتم مستعدون؟ نعم، فاستمعوا إلي فلنشرع في قراءة العبارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال عمرو بن معدي كرب الزبيدي: ولما رأيت الخيل زورا كأنها جداول زرع أرسلت فاصبطرت، فجاشت إلي النفس أول مرة فردت على مكروهها فاستقرت. الطلبة الأعزاء، إنكم سمعتم القراءة. يقول عمرو بن معدي كرب. عمرو بن معدي كرب هو شاعر مخضرمي صحابي مشهور. من خبر هذه الأبيات التي هو يقرض في هذا المكان أن بني جرم بن زبان كانوا يسكنون في بني حارث بن كعب، فقتل بنو جرم رجلا من بني الحارث يقال له معاذ بن يزيد، فبعد ذلك خرجت منهم ولاذت براحة عمرو، لما أن أمه وأم أخيه عبد الله كانت من جرم، فلذلك هي لاذت إلى عمرو. فجاء بنو الحارث يطلبون دم صاحبه وبنو نهض معهم، فقام عمرو، فلذلك قد وقعت المحاربة والقتال بين بني جرم وعمرو وبين نهد. ولكن كرهت جرم أن يسفك دماء نهد، فكان نهد قد جاءت مع بني جرم، فلذلك قد فرت بنو جرم وبنو نهد، وانهزمت بنو زبيد، وبقي عمرو وحده، فقال: ولما رأيت الخيل زورا كأنها جداول زرع أرسلت فاصبطرت. رأيت الخيل، الخيل معناه هو الفرسان، زورا جمع أسور، الأسور معناه المتفرق المتشتت، كأنها جداول، جداول جمع جدول، الجدول معناه هو النهر الصغير، زرع معناه حقل، جداول أنهار صغار وقعت في الحقول، أرسلت فاصبطرت. أرسلت مطلقة، وأرسلت مرسلة، فاصبطرت اسبطر يسبطر اسبطرار معناه امتداد، فاصبطرت أي امتدت. فالمعنى: لما رأيت الخيل زورا كأنها، حينما رأيت الفرسان متفرقة من الخوف، وكانت تلك الفرسان متشتتة حتى يتخيل أنها أنهار صغار التي قد أرسلت وامتدت في الحقول وزرع، هكذا هي تفرقت وتشتتت.
لما رأيت الفرسان هكذا في هذه الحالة متفرقين جاشت إلي النفس، أي بلغت النفس إلى الحلقوم خوفا وفزعا أول مرة، فردت على مكروهها فاستقرت، أي فردت تلك النفس على مكانها مع أنها تكره الاستقرار في مكانها، ولكن بعدما ردت استقرت في مكانها. يقال بالأردية جب میں نے گھڑ سواروں کو متفرق دیکھا وہ ایسے پھیل گئے لگ رہا تھا کہ جیسے کہ کھیتیوں کی نالیاں ہوں جن کو پھیلا دیا گیا ہو اور جن کو ادھر ادھر چھوڑ دیا گیا ہو. تو ان کے متفرق ہونے کے دیکھ کر مارے خوف کے جان لب کو آ گئی. فجاشت الی النفس، جان لب کو آ گئی پہلی بار میں تو. فردت علی مکروہہا، تو نفس اور جان پسند تو نہیں کر رہا تھا لیکن اس کو اس کی جگہ پر لوٹایا گیا. فاستقرت، تو وہ اپنی جگہ پر جا کر ٹھہر گئی. على ما تقول الرمح يثقل عاتقي إذا أنا لم أطعن إذا الخيل كرتي. يقول مخاطبا للنفس، يقول يا أيتها النفس لما تجوش ولما تبلغ إلى الحلقوم ولما تخاف؟ لا تخف. لماذا؟ على ما تقول الرمح يثقل عاتقي. يا أيتها النفس لماذا تقول الرمح يثقل ويجعل عاتقي ثقيلة؟ لماذا تخاف؟ إذا أنا لم أطعن إذا الخيل كرتي. حينما هجمت الفرسان علي وأنا لم أطعن فما الفائدة في الحياة؟ ليست الفائدة. فلا تخف بل عليك أن تستقرت واطمئنت. عليك أن تطمئن اطمئنانا كاملا. فاطمئنت تلك النفس. لحله جرما كلما ذر الشارق وجوه كلاب هارشت فازبأرت. لح الله، لح معناه أهلك الله، جرما كلما ذر الشارق، ذر يذر، ذر معناه انتشر، شارق معناه الشمس، أي كلما تطلع الشمس وكلما ينتشر ضوء الشمس. وجوه كلاب، وجوه كلاب هو منصوب على الاختصاص، أي اختص وجوه كلاب. هارشت فازبأرتي، هارش معناه حمل بعضهم على بعض. فازبأرتي أي استعدت، ازبأر معناه استعد، فازبأرتي أي استعدت للقتال. فالمعنى أهلك الله جرما، حيث أنهم قد هجموا علينا. هلك الله جرما كلما يذر الشمس وكلما ينتشر ضوء الشمس. وجوه كلاب أي هم عن وجوه كلاب، أي هم أي لهم وجوه كلاب. هارش فازبأرتي أي حملت بعضهم بعضا فاستعدت للقتال، فلذلك هو يدعو على جرم.
یقال بالاردیہ، اللہ قبیلہ بنو جرم کو ہلاک کرے جب جب سورج نکلے۔ ان کے چہرے کتوں کے سے چہرے ہیں، حارشت کے ایک دوسرے کو لڑنے پر ابھارتے ہیں، فضبارتی اور قتال کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر کتوں کے چہروں سے ان کے چہروں کو تشبیہ دی، اور اس کے ساتھ میں صفت بھی ذکر کی کہ حارشت۔ کیوں؟ اس لیے کہ کتے جب آپس میں لڑتے ہیں تو وہ اپنا عجیب طریقے سے منہ بگاڑتے ہیں، تو وہ ان کی ایک بدترین صورت ہوتی ہے۔ اس بدترین صورت اور اس حالت میں بدترین حیات سے ان کے چہروں کو تشبیہ دی ہے۔ فلم تغن جرم نهدها اذ طلاقتها ولكن جرما في اللقاء بسعرتي۔ لم تغني اي لم تنفع جرم نهدها حليفها نهد اذ طلاقتها معنا ولكن جرما في اللقاء بسعرتي، ابزعر معناه تفرق، ولكن جرما في اللقاء افتقرت وانتشرت، ولم تغني ولم تنفع جرم نهدها حليفها نهدا حينما تلاقتها، ولكن جرما في اللقاء وفي الضراب والطيعان ابتعرت وانتشرت۔ فالمعنى بالاردیہ، جرم نے اپنے حلیف نہد کو کوئی فائدہ نہیں دیا جب مدبھیڑ ہوئی، لیکن قبیلہ بنو جرم مدبھیڑ میں منتشر ہو گیا۔ ظللت كأني للرماح درية أقاتل عن أبناء جرم وفرتي۔ ظللت معناه صرت وأصبحت، كأني للرماح درية، الدرية الحلقة التي تحمل للغرضة وللرمي وللطيعان۔ ظللت كأني للرماح درية أقاتل عن أبناء جرم وفرتي۔ أقاتل أي أنا أحافظ أبناء جرم مقاتلا عن عدائهم وفرتي، وكانت بنو جرم قد فرت۔ إنني قد صرت عرضة للرماح والطيعان، كأني حلقة جعلت للطيعان وللرمي ولتعلم الطيعان والرمي۔ فهمتم؟ إنني صرت مقاتلا محافظا عن أبناء جرم، وبنو جرم بنفسها قد فرت، فلو أن قومي أنتقتني رماحهم نطقت ولكن الرماح أجرتي۔ لو أن قومي أنتقتني رماحهم أي لو أنهم قد نصروني في القتال وطيعان، ورماحهم لو كانت موافقة لي فتلك الرماح أنتقتني، وأنا قرصت أبيات الفقر والمباهات وبينت وذكرت أبيات الفقر، نطقت أنا، ولكن الرماح أجرتي، لكن الرماح قد جعلت في لساني خشبة حيث إنني لا أتمكن من النطق۔ أجره هو جعل الخشبة في لسان ولد الناقة ليتألم ويبتعد عن اللبن۔ فالمعنى بالاردیہ، اگر میری قوم کے نیزے مجھے بلواتے تو میں ضرور بولتا،
لیکن ان نیزوں نے میری زبان بند کر دی. فَيَا أَيُّهَا الطَّلَبَةُ وقال سيار بن قصير الطائي فلو شهدت أم القديد طعاننا بمرعش خيل الأرماني أغنتي عشية أرمي جمعهم بلبانه ونفسي وقد وطنتها فاطمأنتي ولاحقت الآطال أسندت صفها إلى صف أخرى من عدا فاقشعرتي. فلو شهدت أم القديد زوجة الشاعر، أي لو حضرت أم القديد طعاننا وقتالنا بمكان مرعش حينما نحن قاتلنا وطاعنا فرسان الألماني، فلو شهدت ونظرت ورأت وشاهدت تلك المشاهدة وتلك الحادثة وما وقعت بيننا وبين الفرسان الأرمني من المعاركة والمقاتلة أرنتي، أي صاحت سياحة خوفا عشية أرمي جمعهم بلبانه، أي مساء ذلك اليوم الذي قد أرمي جماعتهم باللبان وصدر الفرس ونفسي وبنفسي وقد وطنتها فاطمأنتي وقد جعلت النفس مطمئنة فاطمأنت ولم تخف ولاحقت الآطال أسندت صفها، أي رب لاحقة الآطال. لاحقة الآطال هو كناية عن الآطال الخصر، أي عن الأفراس ذات الخاصرة، دقاق الأخصار. فالمعنى ولاحقة الآطال أي كم من أفراس جياد دقيقة الخاصرة. أسندت صفها، جعلت صفها وأسندت صفها إلى صف جماعة أخرى من المشاة. فاقشعرت اقشعرت تلك لاحقة الأحد، فلاحقة الأطال اقشعرت وقد خافت خوفا شديدا. يقال بالأردية اگر ام القدید مقام مرعش میں ارمنی گھڑ سواروں کے ساتھ ہمارے مارکا میں حاضر ہوتی تو چیخ پڑتی خوف کے مارے. وهذا هو يبين لما أن نساء العرب كن يشهدن في المعارك وهن يشاهدن القتال والطعان وهن يفتخرن بشجاعة بعولتهن. لذلك هو يقول ام قدید اگر ہمارے مقام مرعش میں واقع قتال میں ارمنی گھڑ سواروں کے ساتھ قتال میں شریک ہوتی تو چیخ پڑتی. جس رات کے میں نے ان کی جماعت کے ساتھ تیر اندازی کی بلبانی ہی اپنے گھوڑے کے سینے کے ذریعے وہ نفسی اور اپنی جان کے ذریعے وقد وطنتها فاطمأنتي اور میں نے اپنے نفس کو قرار دیا تو وہ قرار یاب ہو گئی. ولاحقت الاطال اسندت صفها اور کتنے ہی پتلی کمر والے گھوڑے ایسے تھے جن کی صف کو میں نے پا پیادہ لوگوں کی صف سے جوڑ دیا. فقشعرت تو وہ خوف زدہ ہو گئی، ڈر گئی.
یا وہ گھوڑے میں نے پاپیادہ جماعت کے ساتھ میں انہیں جوڑ دیا تو وہ گھوڑے بھی خوف زدہ ہو گئے، یا فقشعرتی وہ ارمنی گھڑ سوار خوف زدہ ہو گئے دیکھ کر۔ والآن ينتهي الدرس، نحن نلاقيكم فيما بعد ان شاء اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔